السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بابا عمر، احنا كنا اتكلمنا يا جماعة من كام يوم كده في فيديو كان خاص بإلهام شاهين بخصوص الصلاة، ان هي كانت بتقول ان المخرج ساب الصلاة وراح يصلي وما شفناش كده قبل كده، وازاي يسيب الممثلين ويروح يصلي. كنا عملنا فيديو هو في الرابط اهو، ممكن تبقوا تتفرجوا عليه. الحلقة اللي انا بعملها النهاردة دي هي بالنسبة لي عشان بس البعض ما يفهمش غلط، احنا ما بنعملش شماتة، انا بشمتش، انا بس حابب اشارككم ان احنا في حياتنا لما بنقع في ذنوب او بنتبجح والعياذ بالله مع ربنا او بنتخطى حدود الله، ربنا بيبعت لنا رسائل بين السطور لازم نفهمها ونشوفها، ولو ما فهمناهاش وما شفناهاش كويس وعملنا بيها ما نلومش غير نفسنا. شوفوا كده الاول الحريقه دي وهقول لكم ايه قصتها. دي حريقه في اللوكيشن بتاع تصوير فيلم جديد لإلهام شاهين. إلهام كانت بتعمل فيلم بين اللوكيشن والديكورات كامله، حصل حريق كامل في الديكورات، تم الغاء الفيلم لاجل غير مسمى. حريقه في ديكورات التصوير والغاء الفيلم. لما نيجي نبص لما هي قالت بيسيب التصوير عشان الصلاة، نركز كده، ربنا يعني بيديها اشارة، الموقع كله ولع وسبت التصوير عشان قضاء ربنا، اشارة من ربنا. خلي بالك ربنا بينزل عباده، فاللي احنا شفناه دوت والعياذ بالله والله هو ما شماتة، مفيش شماتة خالص. انا بس حابب اقول لكم ان احنا يعني ربنا بيدينا رسائل لازم نشوفها، ولو ما شفناهاش تبقى كارثة. الست ديت تخطت حدودها مع ربنا وانتقدت الصلاة وفضلت العمل على الصلاة، واحنا اتكلمنا في الفيديو قلنا ان طبعا الصلاة قبل اي شيء. يجي الرد من ربنا ويولع مكان شغلها كله بالكامل ويتأجل او يتلغي الفيلم اللي كانت هتعمله. دي رسالة اتمنى ان اكون فهمتها وشافتها، واتمنى ان احنا في حياتنا اي حاجة رسالة تجيلنا وننتبه لها. ربنا بعت لنا رسائل في حياتنا كتير، بس هل احنا بنفهم، بنستوعب، بنتعظ؟ هي دي النقطة اللي انا كنت طالع النهارده اتكلم معاكم فيها. لازم ننتبه لرسائل ربنا. رسالة هي زي اللي شفتوها دي رسالة، واحنا في حياتنا الشخصية بيجي لنا رسائل، لازم نتعظ ونحمد ربنا على نعمة ان هو بيبعت لنا رسائل، لان ربنا لو غضب علينا واشتد غضبه علينا هيسيبنا في طغياننا، واتركهم في طغيانهم يعمهون. هيسيبنا بقى، يعني خلاص بقى احنا ايه، نعك لحد ما نروح له. طبعا يعني ربنا يا رب يرحمنا ويشملنا برحمته يعني. فدي الفكرة. الفيديو مش غرضه الشماتة، الفيديو غرضه شوفوا رسائل ربنا. انت بتعصى، انا بعصى، كلنا بنعصى، بعديها بيبعت لنا رسالة بيقول لك اهو انا كان ممكن اعمل فيك كذا او كذا او كذا، او انتبه. لو ما انتبهناش ما نلومش لنفسنا، وربنا يلطف بينا ويهدينا جميعا يا رب. اشوفكم ان شاء الله على خير في حلقة جديدة. بابا عمر، تصبحوا على خير.